هذا بالنسبة للرجل وبالنسبة للمراه. اول ما يتولد يكون الشهوة نتاعو في فمه، هذاك علاش يحب ديما يرضع اي حاجة شده يحطها في فمه. هذاك الصغير الشهوة نتاعو في فمه، ومن بعديك يتطور تولي المرحلة الشرجيه، ومن بعد المرحلة القضيبيه، ومن بعديك المرحلة الاخرى يضعف فيها الطلب يعني الشهوه، يولي صغير لاهي اكثر باللعب، لاهي اكثر بالقرايه، لاهي اكثر بالمجلات والقصص، ومن بعديك يجي فجاة في 12 13 14 يجي البلوغ. بالبلوغ يولي الانسان ناضج جنسيا، ناضج جنسيا. الفترة هذه نتاع البلوغ تدوم فترة قصيره، تدوم فترة من اللي تبدا العوارض تظهر عليه، كما الاحتلام، كما الشعر في العانة وفي اللبطين، وكما برشا حاجات اخرين تعرفوهم انتم. يبدا جسمه ساعة يكبر كله مع بعضه، الجهاز التناسلي نتاعو يكبر، اللي مازال ما بلغش، معناها مازال تقول انت شهر شهرين، période قصيرة ما بلغش. في العمر هذاك الصغير يخاف يقول لك شبيني نكرر صغير ياسر، ويدخل بعضه ويهلوس، فهمتني؟ اللي مازال ما بلغش يدخل يقول هاو صاحبي صاحبه خاطر بلغ، juste هو يبلغ من هنا القضيب يكبر فرد المرة، فهمتني؟ الخصيتين نتاعو، العظمتين نتاع القضيب زاد يكبروا يعني بسرعة في العمر هذاك، ويقعدوا من بداية البلوغ حتى لاخر فترة البلوغ، كل من 18 19 سنة يقعد يكبر القضيب، يقعد الفترة هذيك الكل مازال يكبر، فهمتني؟ يعني حتى توا اللي بلغ فيكم مازال يكبر القضيب نتاعو، فهمتني؟ اللي وين ماشي؟ وصلنا نجاوبوا على الاسئلة توا. قلنا الذكر، الحجم العادي نتاع الذكر، قلنا الذكر يبدا يكبر من اللي يبلغ الانسان، من اللي يبلغ الذكر يكبر هو و les testicules، هو والخصيتين نتاعو. خاطر سعيد في الفترة هذيك نضج جنسيا يكبر القضيب نتاعو، قداش يوصل القضيب؟ يوصل 14 سم. 20 ديما واخدين فكرة 20 مسيو. على الزبون يوصل أكثر، فهمنا؟ في الحجم العادي حتى 8 سم ينجم يمارس الجنس مع امرأة، وينجم يجيب الصغار حتى ب 8 سم، وينجم حتى بأقل من 8 سم، ينجم حتى أقل من 8 سم، فهمنا؟ لأن القوة في الممارسة الجنسية مش تعتمد على الحجم بتاع القضيب. حجم القضيب راهو متقارب بين الناس الكل. صعيب باش تلقى قضيب كبير برشا، قليل ولا ناس كحلوش اكثر ولا اقل، صعيب الكل كيف كيف. الناس الكل كيف كيف. يقول لك سيف ولا قضيب وسيف. تاع البشر. يتكلم المرة الجاية مرتبط بالبدن تاع البشر، مرتبط اساسا بالطول. مرتبط اساسا بالطول، والناس الكل presque قد القضيب نتاعهم، يزيد شوية كان زاد يزيد سنتي، كان قص ينقص سنتي لا اكثر ولا اقل. والمشكلة نتاع القضيب ما يلزمش الانسان يخمم فيها خاطر تجيب طبيعتها، يكبر القضيب نتاعو وبعد يمشي يكبر يمشي يكبر يمشي يكبر، فما يخممش فيها ياسر المسالة هذه. وكما قلنا القوة في الجنس مش في كبر القضيب وانما في الصحة الجسدية نتاعك انت. ثم اللي عنده قوة ثم ضربتين يلف يطيح يبين كيما اللي يتكيف. كيما اللي يتكيف، توا انتم مازلتوا صغار ما كومش تتكيفوا ان شاء الله، ما كومش باش حتى تتكيفوا كيف شوية ماهوش باش يكمل، اما تو كي تكبروا ولا تشوفوش شكون كبار يكيفوا في باكو كل يوم واكثر من باكو وعندهم période تبدا تمشي معاه في الثنية، تمشي هو هو مش يمارس في الجنس، معناها مش يبمبي ولا يعمل في mouvement قوي، ماشي برك يبدا يلف، ما بالك انت على الفرش يبدا يبمبي، كيفاش تسوي؟ يموت يموت. ما عادش يجيب روحه، ما عادش يجيب روحه، هذيك القوة مين؟ يبدا انسان sportif للصباح، يبدا مش sportif يرقد مع 7 8 قبل عينيه. معناها بابا اللي السبت. كيفية الانتصاب؟ بالنسبة للانتصاب شباب، بالنسبة للانتصاب وقتاش الانسان يصير الانتصاب؟ هذا سؤال معروف سالتوه مانيش عارف علاش، يمكن تحبوا تفهموا فيزيولوجيا كيفاش؟ فيزيولوجيا شباب. صورنا.